السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله طه، ودي حلقة جديدة من حلقات بودكاست أربي إزاي. معايا دكتورة سلسبيل ممدوح. ازيك يا دكتور؟ الحمد لله. ازيك يا عبد الله؟ طلعوا هم اللي بيربونا وطلعنا احنا اللي مش عارفين نربي، وطلعنا احنا بنعمل غلط وغلط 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 وغلط، والمفروض نعمل ونعمل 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 ونعمل. هل ده جاي منين؟ هل دلعناهم زيادة، ولا هم نازلين بأوبشن جديد احنا ما نعرفش عنه حاجة، ولا المشكلة فين بالظبط؟ احنا اتكلمنا على فكرة ان هم بيربونا، وعرفنا أيوة صح. ان احنا فعلا بنتربى بيهم وان احنا بنكتسب منهم قيم جديدة ممكن تكون احنا غفلنا عنها فترة طويلة. فكرة الدلع بقى في حد ذاته ده ممكن يبقى خطأ من أخطاء التربية، بس الأم والأب مش واخدين بالهم ان هم بيدلعوا. زي بالظبط فكرة الحماية الزيادة. أيوة. هي كانت بتحمي عشان هي خايفة، فكانت بتحمي بمنطلق ان انا الحاجه دي بتاعتي وانا متعلقه بيها، وان انا طول الوقت مش عايزه توصل مثلا ان هي يبقى عندها اخطاء او ان هي يصيبها ضرر، فانا حميت من المنطلق ده. بس انا ما كنتش اعرف ان الحاجه لما بتزيد عن حدها بتتقلب لضدها. اي حاجه في الحياه هتزيد هتديني الجانب المعاكس على طول. تمام. هتخرج بره الاطار. يعني احنا دايما عندنا في علم النفس منحنى اعتدالي. الناس اللي في النص هي دي الناس المتوسطة. اللي في الموجب هتلاقيهم اللي هم مثلا متفوقين، الناس اللي في السالب الناس الضعيفة في الحاجة. بالظبط هو ده اللي بيحصل. ففكرة التدليل الزيادة أو الدلع الزيادة عن اللزوم وأن طلباته تبقى مجابة، دي بتبقى في البداية جاية من التعلق المفرط للأم أو للأب بابنه. هو من منطلق أنه خايف عليه وبيحبه فبيدلعه، فأي حاجة بيطلبها بيلاقيها. أي حاجة نفسه فيها بتتنفذ. تمام. ايه بقى الاضرار اللي ممكن تحصل للطفل لما انا ادلعه زياده عن اللزوم؟ بص يا سيدي، لو انا دلعت وخليته هو مركز الاهتمام ما بينه وما بين كل اخواته، هيحصل مشكله عند التانيين. هيطلع شخص نرجسي لوحده. هيطلع شخص نرجسي. انا كده بهيئ البذره للشخص النرجسي. انا طلباتي ما بتترفضش. او ان هو يبقى شخص اعتمادي، مش قادر يقوم، مش قادر يقوم يعمل اي حاجه في الحياه. ليه؟ لان ماما مدلعه، واي حاجه انا بطلبها، كوبايه الميه دي ما بتتشالش من مكانها. صح. واخته هي اللي بتقوم بكل حاجه، او انا اللي بقوم بكل المسؤوليات بتاعته. فهو هيبقى شخص اعتمادي. أوكي. شخص مش قادر يتحمل المسؤوليه، مش قادر يدافع عن حقوقه، مش قادر هجيب ماما او بابا هجيب ماما او بابا. أيوة. انا دلوع بقى وبعدين حد ضربني، لا ماما بقى هي اللي تيجي تشوف الموضوع. أيوة. ده ماما دلوقتي ده يا نوتي. بالظبط كده. دي نقطه الدلع. في نقطه تانية بتخش في الدلع، وهي ان انا امدح الطفل او اعجب بيه زياده عن اللزوم، اديله كده مكانه مش بتاعته. أيوة. عارف اللي هو بعمل له ايه؟ بقعد انفخ في الانا. أيوة. بيبقى عنده تضخم مفهوم الانا. هينزل ارض الواقع، هيتعامل مع اصحابه، مع الناس المحيطه بيه، هوبا في فجوه. ده انا مش ده هم في ناس احسن مني وفي ناس في فجوه. لا مش كده، مش قادرين يدوه نفس الحجم والبروباجندا بتاعت ماما وبابا في البيت، فمش عارف يتعامل معاهم، فعايز دايما قاعد مع ماما وبابا. احباط، فشل. هيبدا يكون علاقات غير سويه علشان يشبع احتياجاته اللي ناقصه دي. ما انا المفروض ان انا الفوكس عليا طول الوقت. صح. فلما السجاده اتسحبت من رجلي هاخد ده منين؟ او ان هو يخش في سكه بقى ان يجيله اضطرابات قلق واكتئاب. فالتوازن في كل حاجه والاعتدال في الكميه اللي انا بديها لابني من الحب او من الدلع او من الحمايه او اي اسلوب من الاساليب اللي بتبعها، هيبقى في النهايه يعني نهايته حلوه. هعرف اطلع علاقات صحيه وسويه لاولادي. وهيبقى عايز بقى صحابه على هيئة شكل بابا وماما، زوجته على شكل ماما، نفس الطريقة ونفس الكلام ونفس كل حاجة. فكرة الدلع في حد ذاته ان هو مش هيقبل ان حد مثلا يمشي كلامه عليه. ان هو احنا قلنا من شوية ان هو مثلا مركز الاهتمام في البيت. فانا الاول وبعدين اي حاجة تانية تيجي. طيب الدلع ده بيخلي فيه يعني نوع من ايه بقى؟ مثلا لو الام مميزة حد، او الام هي بتدلع حد واحد، فشايف بقى خلاص بقى انك جامد، كتكوت عين ماما، نص عين ماما، اصلا انا عايش الحوار ده شويتين. فهل بقى ان انا بميز طفل عن التاني او حد عن التاني، ده بيأثر عليهم؟ هيأثر على التانيين بالسلب ده اكيد، وهيأثر عليه هو ازاي بقى؟ هو شايف انه بياخد كل حاجه حلوه، هيأثر عليه هو ازاي اللي هو بيتميز ده؟ لا ده انت جيت عليه هو ده، انت احنا نبص على اخواته بقى. ما ده طبيعي في السلب ده. في المعامله ده انت لو قاصد ان انت تكره العيال في بعض وتخلي فيه غيره او حقد وسواد،
من الاخ لاخوه انت هتميز. يعني اخوات سيدنا يوسف قالوا اذ قالوا ليوسف احب الى ابينا ونحن عصبة. يعني هو مش مكفيه ان احنا قدامه كل الناس دي واحنا وهو بس يوسف المستحوذ على الموضوع ده من ام تانية واحنا كلنا احنا الاكتر من الام بالظبط كده. ففكره التمييز في المعامله يعني مش بس بتبوظ علاقات، هي بتبوظ وصلته ان هو يقتلوه ويضربوه ويرموه ايوه يعني هي التمييز في كل حاجه بيبوظ الدنيا. والمقارنات ما هم هيجوا يقولوا اشمعنى ده. الام بتميز من قبيل ايه؟ ان هو بيريحني، بيجيب لي الطلبات، ما بيعلي صوته عليا، اصله مؤدب، اصله جميل، اصل عيان، اصل هو الولد الوحيد، اصل هي البنت اللي جت مش عارفه على شو، اللي هي الحاجات الامهات بتبقى مبرراتها مش قادره تقول انه على العاطفه بتاعتها راحت غصب عنها لطرف من الاطراف. فانا اعدل بشكل يعني ايه عام ما بيني وما بين نفسي. بقى الحته بتاعت القلب دي بيني وبين نفسي تمام، بيني وما بينه هو على الاقل. تمام. طيب قلنا في حد مميز وقلنا في حد مش مميز او العاطفه مش ناحيته. هل بقى التعامل مع دول في وقت المشاكل، او هل بقى السيئه بتعم والحسنه بتخص، ولا المفروض اضرب ده وما اضربش ده؟ المفروض اتعامل ازاي؟ هل في العقاب نفسه على اي مشاكل بتحصل ليه ضوابط وشروط معينه، ولا هي عمليه سداح مداح وخلاص؟ العقاب زي ما قلنا في حوار الضرب والقسوه والعنف، انا لما باجي اعاقب لازم يبقى عندي في الاول خالص سبب. تمام. اعاقب من غير سبب يبقى انا كاني بهد الدنيا. ليه؟ لان هو مش فاهم اصلا بيتضرب على ايه. فاول حاجه في الشروط العقاب ان انا اعاقب على السبب الواضح. عرفنا يا سيدي السبب، اعاقب بقى على قد الغلطه. يعني لو هو دلق شويه الميه دي ماشي، زي مثلا ما هو دخل خزق عين اخته بالقلم لا طبعا. فانا بعاقب، وبعدين اعاقب من غير اهانه. انا بعاقب من غير ما اهين الطفل او اقل منه او اشتمه او اصرخ فيه. طب هتقولي بقى انت جايه لنا بقى بتربيه مثاليه وهتعصبين عليكي والكلام اللي احنا سمعناه وانت احبطتينا الحلقه اللي فاتت، الحاجات دي احنا مش قادرين نعملها. يا ستي بس انت امشي معاه بالراحه كده وشوفي هل انت طريقه العقاب اللي انت اتبعتيها منطقيه وطبيعيه ولا لا. يعني ايه مثلا هو دلق شويه الميه حرمتيه ان هو ياكل معاكوا شهر وحبستيه في الاوضه؟ لا ده دي مريضه. يعني ايه قمتي سخنتي المعلقه ورحتي طشها في ايديه ولعتي له ايديه؟ يعني ده عقاب؟ ده مش عقاب. انا ممكن اجي اتكلم معاه واشوف ايه الدوافع اللي خلته يقوم يعمل ده. طب ما يمكن انت فعلا بتميزي في المعامله، يمكن هو غيران عايز الاضاءه تبقى عليه هو ساعات ما يكونش فاهم هو بيعمل كده، عايز يلفت نظرك. وبعدين انا بعاقب على حسب المرحله العمريه. هو انت قلت من شويه السيئه بتعم صح والحسنه بتخص. تمام كده. هي ممكن تروح قايمه ضربه كله زي بعض. طب انا مالي؟ واحد فيهم انا عملتش حاجه. وبعدين الكبير بيتضرب زي الصغير؟ لا، انا كل واحد فيهم عقابه مختلف. وانا هعاقب واحد عنده 3 سنين زي واحد عنده 15 سنه؟ اكيد لا. هي ضربه جايه تهبت في دماغ اضربكم. ولما اعاقب في النهايه لازم افهمه ان العقاب ده ساعده ان هو ياخد خطوه. يعني انا مثلا عاقبتها ان انا حرمتها من الحاجه اللي هي بتحبها، فهي عارفه ان بعد كده لو عملت الحاجه دي هتتحرم من اللي هي بتحبه، فما تعملها تاني عشان تعمل حاجه هتحط لنفسها هدف وتارجت ان انا ما وصلش ماما للمرحله اللي هي خلاص بتقطع في شعرها وعماله تتفرج علينا الجيران فلا انا هقف واتلم في الحته دي ومش هكمل في الموضوع. بالظبط كده. يعني ما اضربش لو زي ما فعلا كده اللي هو لو 2. لا هو في على فكره في طرق كتير قوي للعقاب غير ان انا اقعد اضرب. يعني زي مثلا الاعراض. الاعراض اللي هو احنا قاعدين كلنا اهو واحنا مثلا متجمعين اهو وهي بتتكلم وانا مش عادي. انت مش شايفه انا مش بس الكلام ده نص ساعه 10 دقايق ربع ساعه. يعني مش هفضل انا عامله ان هي عامله زي الاباجوره جنبي. لا، ما هو ده هيأثر على نفسيتها برضه. والتجاهل، الاهمال شويه اللي هي ايه، ماما انا عايزه اكل، ماما انا عايزه اعمل كذا، ماما انا عايزه اعمل كذا. فانا ساعتها اروح عامله ايه، اروح عامله نفسي ان انا مش واخده بالي، مش شايفه، بهملها 5-10 دقايق كده. الحرمان، التوبيخ مش التقطيم اللي هو بقى يعني هكرهها في عيشتها. ما هو لو انت اصلا كان عندك دم كان قمتي مش عارفه. ما انت لو عندك اصل انا مش ام زي بقيه الامهات ونقعد بقى نكسر مقاديف في البيت.
اصلا حتى من علامات سوء التربيه السخريه، وان انا اقعد طول ما انا قاعده اقطم فيها واكسر مقادفها واحسسها ان هي ولا حاجه. بس فالعقاب بيبقى ليه ضوابط وليه شروط، وربنا يقدرنا ونعرف نعملها. نعرف نعملها كمان. يعني انا مني واحده برضو، يعني الحلقات دي بعملها عشاني قبل ما اعملها عشان الناس. ام شريره ولا ام طيبه؟ احنا هجيب لك جويريه المره الجايه، هي اللي ما الفكره بقى انا محتاجها دلوقتي. انا محتاج عمال تقول ما بنعملش ونعملش ونعمل. طب فين؟ ما انا مش ما عنديش دليل. هنعمل الحلقه كلها عليها المره الجايه صح ان شاء الله. طيب في اطفال كتير بتوصل لحد درجه من العند اللي هو اضرب تاني. طب يلا نشوف مين اضرب، مش هقول اضرب مش هتوجع يا عم، هات اخرك. ما وجعتنيش. بالظبط، ما وجعتنيش. هي دي. ده حمزه. ده اصلا حمزه اصلا يعني كل حاجه في الحياه استهدي بالله يا ماما، استهدي بالله، والله ما وجعتني، يعني اعملي اللي انت عايزاه. يا انت ما تجيلكيش، ما تشيليش المراره بسببي، وانا تمام بالنسبه لي. ازاي بتعاملي بقى مع الموقف ده؟ او كده هم بيوصلوا لدرجه تقول بقى جدته نحست، ما تفهميش ايه اللي بيحصل، بس هو بيعاند في الاخر، اللي هو الموضوع ده يعني مش فارق معاه قوي زي الاول، او بيبقى بيظهر لك انه مش فارق معاه. ما تعمليش اذكياء ازاي؟ ازاي بتعامل مع الشخص ده او الشخصيه العنيده دي؟ لا، هو الطفل العنيد اصلا يعني معظم الامهات دلوقتي لما تيجي تتكلم، اكبر مشكله ممكن تقابلها هي مشكله ابنها ان يكون عنيد. طب انت يا ست الكل عارفه العند بتاعه ده جاي بسبب ايه؟ يعني انا دلوقتي لما باجي اربي، التربيه دي طبخه وصناعه، حلو كده. انا حطيت المقادير اللي هي المعلومات، حطيت سكر بدل الملح. يعني انا دلوقتي جيت قلت الكيكه دي بتتكون من دقيق وبيض ولبن وزبده، وحطيت كل المقادير صح. انا نفس الكلام بروح انا وظيفتي ايه؟ المعلومه. هدبني المعلومه ازاي ياكل وازاي يشرب وازاي يتعامل وازاي يواجه، واديله كل المعلومات. انا بقى عندي المهاره اللي بعجن بيها الكيكه وعارفه ايه بيتحط قبل ايه وايه اللي بيتعمل؟ لا. فانا لما باجي اتعامل مع ابني ده انا ربيته احسن تربيه، ده انا لسه قايله له المعلومه وقايله له ما تعليش صوتك واحنا عند طنط مش عارفه مين، ومع ذلك كسفني وقال لي انا اول مره اشوف الحاجه دي عند، ولا احنا بناكل الحاجات دي. فهو بيعند معايا، هو قاصد ان هو يحرجني قدام الناس. لا، هو مش قاصد على فكره ولا اي حاجه. انا هاجي اولا وانا بتعامل مع الطفل، انا بتعامل بناء على معلومه. هو بيعاندني عشان بيعاندني انا، ولا انا اللي مش قادره افهمه وقادره يبقى عندي الخبره والقدره ان انا اادبه بالطريقه الملائمه. ماشي. لازم اشوف طبيعه الطفل اما اجي اتعامل مع الطفل. في طفل طبيعته بصريه، بياخد مني المعلومه بصريه. يعني ايه ده اللي بتبرق له ده بيفهم؟ لا ما اقصدش كده. يعني انا مثلا عايزه اوصل له معلومه وانا عارفه ان هو بيحب الاشكال والتلوين، ولا اجيب له نوت بوك جميله كده ماشي، وبص مثلا حصل كذا كذا ما تيجي نرسم مش عارفه ايه. دي مهاره او دي طبيعه. اوصل له المعلومه على الهيئه بالشكل ده عن طريق الاشكال. تمام. في طفل سمعي، احكي له قصص، افرجه على فيديوهات مش عارفه ايه، اوصل المعلومه بطريقه. في طفل حسي، احضنه وابوسه مش عارفه ايه الكلام ده. انا لما اجي اراعي ان الطفل استجابته مختلفه وطبيعته مزاجيه، يعني مش في طول الوقت هيبقى كبير وواعي زي كده. اذا كان انت نفسك متقلبه المزاج، هو 5 دقايق بتعيطي و5 دقايق بتضحكي، احنا هنضحك على بعض. أيوة فالواد اصلا نفسه طبيعته مزاجيه واستجابته للحاجه مختلف. هتقولي طب ما ابن صاحبتي بيسمع الكلام وانا ابني، مين قالك ان ابن صاحبتك بيسمع الكلام؟ يمكن هي بتعرف تتعامل وانت لا. استجابات الاطفال مختلفه. الفكره هنا كل ده يعني مثلا دي معلومه جديده، بس الفكره في حاجه، انا اعرف منين بقى ابني حسي ولا بصري ولا سمعي؟ ما هو بناء على انواع، يعني الذكاءات دي بتبقى باينه. يعني مثلا انا عندي جويريه دايما اهتمامها بصري، بتحب الرسم، بتحب الاشكال، بيلفت نظرها الالوان. غير اما مثلا حمزه يسمع صوت حاجه يجري جري، بيروح اهتماماته عن طريق السمع. فهم بيبقوا يعني ذكاءاتهم باينه، يعني بقى بتيجي بالتجربه لحد ما انا ابقى فاهم. ايوه انا دارسه ابني، ما انا حافظه ابني كويس وعارفه هو بيحب ايه وما بيحبش ايه. الام بقى تقعد تغصب على الواد يعمل حاجه عكس اهتماماته تمام، عكس ميوله. زي مثلا الامهات لما بيكبروا شويه، هتخش كليه الطب عشان عايزك تخش كليه الطب، هتخش كليه الهندسه، وهو اصلا دماغه في حته تانية خالص. صح ولا لا؟ فالعند بالنسبه لنا مش هيبقى مؤشر حلو بعد كده في مرحله المراهقه، علشان خاطر انا لما بهد ده في السنين اللي فاتت دي كلها
مش هقدر اتعامل في مرحله زي مرحله المراهقه، هيبقى علامه من علامات سوء التربيه. لا برضه بنرجع لاخر حلقه وفي الاخر الوقت نقول ان برضه احنا اللي بنتربى على ايديهم. اخر حاجه عايزه اقولها هي ان التربيه هي الوظيفه الوحيده اللي بلا راتب، هي اصعب مهمه ممكن الانسان يكلف بيها عشان خاطر بيستلم ابنه صفحه بيضاء وهو اللي بينقش عليها كل حاجه. هستناكم في حلقه جديده من حلقات بودكاست اربي ازاي.